هي هذه كره باش جاية باش راجعه، جاية راجعه. المهم هادو هما المصطلحات اللي كدور في الكره. وعلى اثر هذه اللقطة هذه ديال الكره جاية راجعه، الكره غادي ترجع للوداد وتحول لهدف اللي غادي يتلغى، هدف جميل صراحة يتلغى بداعي التسلل اللي بالاصل ديال الكره من هنا dégagement من عند الحارس ديال الكوكب. المفيد حتى هو غادي ديجاجيها، ولكن الهنوري غادي يتلقى ليها وغادي يحسن التدبير ديال الكره باش غادي يحافظ عليها بظهرو، غادي يعطيها الزمراوي، والعشيره لورش غادي يفينيها احسن finish في الشباك، ولكن فيها l'hors-jeu. علاش؟ حيت الزمراوي هنايا تعطل واحد شوية، رغم ان اللاعب هنايا لورش عنده المساحة الكافيه فين يعطيه ال passe باش يسجل على خاطر الخواطر ديالو، ولكن هنا كنشوفوا بعض المرات السرعة وبعض المرات كنشوفوا البطء اللي بعض المرات اما يكسبك هدف اما يخليك انت تلقى هذاك الهدف.